السلام عليكم مشتركاتي زهرة الوفيات، واش احوالكم؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بصحه وعافيه. اليوم جيتكم بفكره لمشروع وموديل جديد ومربح جدا جدا. موديل اليوم راح ينال اعجابكم. راح تخدموا فقط بقماش البولير. تبعوا معايا لنهايه الفيديو، راح نعطيكم كامل القياسات، نعطيكم الاسعار، ونعطيكم حتى عفوا متر قداش راح تخرج لكم البنات. اذا احنا راح نخدم فقط بالبولير واحد، وراح نخدم لكم موديل ثاني بالقماش هذا تاع الروبات البنات. هذا القماش تاع الروبات اللي نخدموا به الروبات تاع الخروج، يجي ايضا يتمدد. كما راكم تشوفوا انا عندي هنا هاد القطعتين باقيين لي، راهم على اثنان وثنيتهم على اثنان، ايضا راهم على اربعة. الان راح نثنيهم ايضا راح نثنيهم ايضا على اثنان، بحيث يعطوني على 8، يولوا يعني مطبقين على 8. لانه راح نفصل دائرتين بهم البنات، دائرتين كما هي امامكم الصوره. راح ندي 16 سنتيم من الزاويه بهذه الطريقه حتى لهنا 16 سنتيم، ونكرر يعني بشكل دائري بهذه الطريقه 16 سنتيم، يعني حتى نحصل على دائرة نصف القطر تاعها 16 سنتيم البنات. يعني راح نحصل هنا على زوج دوائر، يعني انا درتهم مع بعض باش ما تجينيش دائرة كبيرة على دائرة البنات. كما قلت لكم نحتاجو زوج تاع الدوائر. انا هذا راح نفصلها معاكم ونخيطه امامكم، وتاع البولار وحده راح نفصله ونخيطه وتشوفوه واجد في النهاية ايضا. بهذه الطريقة نحصلوا على دائرتين البنات بهذا الشكل. تبعوا معايا. الان هذه القطر تاعها راح يجي فيها 32 سنتيم البنات. كيفاش دينا القياس؟ كما راكم تشوفوا امامكم في الصوره، من الجبهه حتى لاخر الراس، يعني كما راهي الصوره امامكم. الان واش راح نعملوا البنات؟ راح ندي دائره نحطها بجهه، ودائره نعاود نثنيها كما كنت تنيتها بهذه الطريقه على اثنان ثم على اربعه، ونعاود ندي قياس ثاني البنات. راح نديه الان 9 سنتيم. نعمل النقطه تاعي وندي 9 ايضا بشكل دائري، 9 سنتيم 9 سنتيم بشكل دائري كما درت القياس الاول. بهذه الطريقه نعلم بالطبشور النقاط تاوعي، ونعاود نقص هنا دائره صغيره ايضا بهذا الشكل البنات. نتحصلوا على هذا الشكلين بهذا الشكل، تحصلوا على دائره. هذاك الجزء يعني الوسط خلوه بجيه، لانه راح تحتاجوه في النهايه لك راح ديروا به البابيونه اللي راح تشوفوا كيفاش نزينوا بها. راح يبقى لي هنا فيها 7 سنتيم البنات. يعني راح نحتاج ايضا الى هذه القطعه تاع البولير، يعني اللون اللي تفضلوه ندو محيط الراس كما راه هنا في الصوره، يعني الطول تاعه محيط الراس ندي فيه 52 على 12 سنتيم. كامل الصوره راهي تشرح البنات ويكون يتمدد بالطول البنات. هادو هما واش راح نحتاجو البنات في الموديل تاعنا لنهار اليوم. انا قطعت ايضا اللون الاحمر البولير الاحمر بهذه الطريقه. اذا بهذه الطريقه نحطوا الدائره يعني اللي قطعنا الوسط تاعها فوق الدائرة، الوجه على الوجه، ونحكموا كامل الأجزاء يعني الأطراف بهذه الطريقة، ونخيطوا تور كامل دائري. أنا حكمتهم كامل وراح نخيط تور دائري البنات بهذه الطريقة كما هي أمامكم البنات. خيط هنا كامل، راح نخيط على بعد 1 سنتيم. خيطوا البنات بهذا الشكل. واللي عندها السورجي تعمل السورجي تاعها، يعني تقرب كذا السورجي وتخدم بالسورجي تاعها. واللي ما عندهاش البنات، انا كي نكمل الخياطه تاعي راح نعمل واحد الشقوق صغيره بالمقص بلا ما تلحقوا الخياطه البنات. علاش؟ حتى يعني القماش تاعنا او الشكل هذا كي نقلبوه ما يتكمش معنا البنات، الخياطه ما تتكمش معنا. بهذه الطريقه راح نعمل فقط بالمقص الشقوق صغيره. انا عندي السوجي مانيش نعمل باش نوري لكم البنات الموديل اللي نخيطه لكم نتوما، يعني نصوره لكم مانيش نعمل له. الان نجيبوا القطعه هذيك راح نخيطوها في الوسط، يعني الطول تاعها يكون نفس الطول تاع الدائره الوسط هذه. راح نقفلوها بهذه الطريقه، الوجه على الوجه ونقفلو، ثم نتنوها على اثنان بهذه الطريقه البنات. بعد ما نتنوها بهذا الشكل نعلموا يعني هنا الجهه تاع الخياطه. دائما الخياطة نديرو يعني جهة تصد اليمين وجهة اليسار، نعلمو تما ونعلمو الطرف الثاني يعني الوسط الثاني بهذه الطريقة فقط، حتى يعني يسهل علينا. نعلمو فقط باش تسهل علينا في الخياطة. أيضا نعلمو هنا الدائرة هذه تاع الوسط، نعلمو الجزء اليمين والجزء الوسط اليمين باش يعني تجينا كيف كيف الخياطة البنات. لهذا نعلموهم يعني. الآن راح ندخلو هذاك الجزء اللي خيطناه الأول في وسط الصورة هذه أو القطعة هذه تاع البولير، الوجه على الوجه بهذه الطريقة البنات كما هي أمامكم، ونبداو نقفلو
بهذه الطريقة كما أمامكم. حكموا دائما وبداو تخيطوا يعني بهذه الطريقة على بعد 1 سنتيم. نقفلوا الجزء تاع البولير مع الجزء هذاك تاع القطعة الدائرية، نقفلوا كامل. طريقة كما قلت لكم سهلة على بالي راح تقولوا لي شكي تخيطي شتاو هذا، وممكن بزاف راحوا لنهاية الفيديو باش يشوفوا شاني نخيط باش يعرفوا شتاهي. انا نخيطو في بيري او بوني تاع بنات، القياس تاعو بين 8 و 9 سنوات يعني يلبس، يعني باش تعرفوا القياس هذا تاعش. صدقوني يعني موديل جديد وشباب راح تشوفوا في نهاية الصورة تاعو روعة، حتى في اللبسة تاعو روعة البنات. بهذه الطريقه البنات هاني كملت الخياطه تاعي، لصقت يعني كما شفتوا الطريقه سهله 5 دقائق يعني تخيطيه البنات. كملنا هنا الخياطه. واش راح نعملوا الان راح نخدموا البابيونه اللي راح نعملوها كتزيين. كما راكم تشوفوا امامكم عندي هنا البولير اللي وريتها لكم، عندي 25 على 5 سنتيم، وعندي هنا زوج قطع الطول تاعهم 12 سنتيم على 5 سنتيم ايضا، وعندي هنا قطعه تاع بولار في اللون الاسود عندي 21 على 4 سنتيم البنات. كامل القياسات راهي امامكم. ندو هاد القطعه الطويله هذه راح نتنوها على 2 البنات، فقط بالابره والخيط راح نخيطوا البابيونه. راح الصوره كامل تشرح امامكم بهذه الطريقه، فقط نتنوها على 2 يعني النهايه تاع القطعه نديرهم في الوسط باش يدركوا معنا في الخياطه، ونتنو بهذه الطريقه تنيتين ونحكموا بالابره والخيط. من الافضل دائما البنات تخيطوا بالابره والخيط بهذه الطريقه. هذا الجزء يعني البابيونه الكبيره البنات بهذا الشكل نحكموها بالابره والخيط. وراح نفس القطعتين اللي باقينا راح نخدموهم ايضا بنفس الطريقه هذه بالابره والخيط ايضا نحكموهم. راح تشوفوا معايا بهذا الشكل نحطوها بجي، ونجيبوا القطعتين هذوك ايضا نثني كل واحده على 2 بهذه الطريقه، ونثنيها على 2 ونحكم بالإبرة والخيط كما راهي أمامكم البنات بهذه الطريقة. راح نحكمهم الاثنين بهذه الطريقة. بعدها راح نلصقهم مع البابيونة الكبيرة تاعنا هذيك. تبعوا معايا البنات بهذا الشكل. حصلنا على 3 قطع هادو راح نلصقوهم بهذه الطريقة بالإبرة والخيط أو بالبيستول، يعني كل واحد كيفاش يبغي، يعني اللي خيط اللي تبغي بالإبرة والخيط عفوا، اللي تبغي تحكمهم بالمسدس اللاصق. انا حكمتهم فقط بالابره والخيط. نجيبوا الان البولير اللون الاسود هذاك نتنوه على 2 البنات بهذه الطريقه. حكموا هنايا بالإيبانغ او باي حاجه تكون موجوده عندكم. وراح نجيب القطعه هذيك المتنيه، راح نقطع يعني بالمقص يعني الشريطه حوالي العرض تاعها 2 ملم، ونخلي يعني على بعد نصف سنتيم، يعني ما نقطعش كامل، يعني نخلي على بعد واحد النصف سنتيم البنات بهذه الطريقه حتى نكمل كامل القطعه تاعنا هذه بهذه الطريقه البنات. كامل كملتها انا بهذا الشكل كما راكم تشوفوا، يعني الجزء اللي مفتوح راه من الاسفل ونخلوه نصف سنتيم ثم نقطعوا الجزء المغلوق هذاك. بعد ما نكملوا البنات بهذه الطريقه راح نحصلوا على هذا الشكل. راح ندوروه شكل دائري بهذه الطريقه، ندوروا فقط حتى نكملوا كامل القطعه هذه كما راهي هكذا، ندوروا دائريا حتى نحصلوا على ورده يعني بهذا الشكل. يعني هذه الورده تاعنا راح نحطوها ان شاء الله في الوسط تاع البابيون البنات بهذه الطريقه. راح نجيبوا المسدس اللاصق ونحكموا يعني الطرف تاعها ايضا باش ما يعني ما تتحلناش هاد الورده هذه، ونعملوا ايضا بالمسدس اللاصق في الوسط ونحطوا القطعه او الورده تاعنا هذه اللي عملناها بالبولير اللون الاسود بهذا الشكل البنات. تحصلوا على هذا الشكل خرج الصراحه روعه هاد الورده البنات. وراح نلصقوها الان في البوني او البيري تاعنا هذا في الجانب منها، يعني ندي المنتصف تاع الخلف ومنتصف تاع الامام نجي في الوسط هكذا باش تجي على الجنب يعني بهذا الشكل البنات. ونخيطها انا فقط بالابره والخيط. وهذا هو كما راه امامكم الشكل تاع البيري تاعنا خرج قمه في الروعه كما قلت لكم. في اللبسه تاعو خرج روعه. نتمنى فعلا انكم استفدتوا من الفيديو تاع اليوم، انكم تطبقوا وتنجحوا فيه ان شاء الله. هذا اللي خدمته باللون الاحمر، اضفت له قطعه يعني تاع البولير من الامام باللون الاسود، خرج ايضا قمه في الروعه. اصحاب المشاريع المصغره نقول لكم متر من البولير تخرج لكم تقريبا 9 تاع البيري. سعر البيع بين 25 و 30 ألف، هنا يمكن أقل يمكن أكثر على حسب المنطقة وعلى حسب السلعة تاعكم قداش تشروها. أخيرا نقول لكم إذا استفدتوا ولو بشيء بسيط جدا أكيد ما تبخلوش اللي يبدعوا لكم. نقول لكم إلى اللقاء في الفيديو الجاي إن شاء الله. إلى اللقاء.